سلام تعني هبلي كوراتن فتواتن تخطاتلتي مدف سبوين تايمس لمون كم تلموده نساعة سحرنا يوم حصرتن اوانون زلنا يمزيناتات حزنا لكم مزينا لنا نسانا مكتالكم نقدم فلما كانت عندنا تطم نباخم كنبل إيرترا مس إثيوبيا مزيتا بزح السمم معنات عمل كتا مجلس الزرقها زرزر حبريتا كهلو يوم نختل عزازي RSF نايقعزو اقدا كمز تقبرو تقليسو عبز قداون زرزر حبريتا نباخم كنبلنا لما أنت زيت سمعنا نبوزحات زحزنة زينا دما سدرا حدا جزا زخون شوعات سبات درار دحر ببلعوم هيوتهم حلافهم تقليسولهم أبو مسش دش تدقو هيوتو زحلف أنت خون أبي صنع حكمنا وكتتل دما ولاديت كم ساعتو تقليسولهم أزيو لب سبر زينا أيو أب ساعتو بزرزرو نباهم كنبلينا زيومن كارو تنزكات علتاو مدلاونا اسكعف السهم بمزنح كتكتاتل ون قدم لايك كومنت شير سبسكرايب مقبار كيت زنقعم حبرة أوروبا قبل علي مقتل عزازي RSF مع عقبان بيروم مقتل عزازي هسوس وحاب دقف عبد الرحمن دقالو عب السودان بزفت سمو قبن مع عقبه كقبرلو مقنيت كم سخونة تقليسولو عبد الرحمن حاو نوعنا عزازي RSF سخونة جنرال حمدان دقالو مخونس تقلس انتخون كلتي ام احوات عزازين مقتل عزازين RSF كوينم يصرحو كم زلويو زنقرلو عبد الرحمن عب حاجر السودان كتما فاشر بزفت سمام مسكحك حقبن مغنياتيوم حبرة أوروبا معقب زنبرلو معقب من قاد من قصقاص حفتون زكاة تمخانو كفل تخايلو حبرة أوروبا عب فاشر الجملة ومقتلتم صوتاو عمسن تميت كمسار حكوينات متقامن زكاة تقبن كم زتفت سما عب زوصو حبرو مقلسين الرقادي جلو حبرة أوروبا عب سودان كلتا منقستات نمتياش سقبر من قصقاصون بتري ناس يقولو RSF مسرعات عبي بحورات عرب إمريتس أبيلهم بحد زنقصاص وحيلتات كم زخنو بترقاقامي زقرب لهم كسيم ملاختم RSF كتما الفاشر دحر مقوزارو عوشت السلسة صومنات لعلي 250 شح زيقاتات كابتا ختما كفنا قالو كم زقبره ينقرلو بأشحال زغط صارو نسوحان دما عوشت حيدة معلتات بزسكاك منقد كم زتقتلو صابات عالم لخب ميديا يملاختم قبل على تجري نزف الزمن زقص الزلق قفعتات حسات عالم لقاو حقتات دون نمبالة حتى نتنم معبالة بهصوص قومت كوسادي قبا قبل عالم لقاو انستيتيوت محابر تطابقات تكالات 7 مسالات حاتيتهم تمرت زي منقستاو تكالات انستيتيوت 7 مسالات عالم لقاو محابر طبقاتات ابهزوص قلوع عالم لقاو تصاوعيت محابر سب عالمن ودابتات بتي اب تجري زي تفصمه عالم لقاو حسات حقني حتى نتقعسل زكايدو صعرتات اخول زي مخانو صعرو أتناخيرو قصل صاوعيت أقربولهم مشت عمت زوصرن ورح تقمت 2013 عامة مرت باع قصاصراق الزفلمه قبل على تجري زي تخايد كوينات كبرت قفعتات جملة عمس حويسم قدود صوتاو سكيات صوتاو بارنت كونيلكا طميت حويسم نز تفصمو عالم لخاو جبنات تحتات نزي معسارو كبيت سكفتات كم زلو زغلص دبدب اتتمرت ودو حبرات هاجراتن زوباو تكالاتن عالم لخ محابر سبن ناز قداي لعول أقالبو كهبالو هسوس جبوط انسقمتات كوسد كم زقبا صقيسولهم تم معنات بريتوريا كابز ختم 3 عامات توصرون زاقيد قبل على تجري زفصم زلو قفع خونه قصالت حسات عالم لخاو حقي دو كبل ايخالن زبله انستيتيوت 7 مسالات عالم لخ محابر طبقاتات اتتحسات حزون بزي مقراص يقصل كم زلو كسيسولهم كوينات تجري اب مبل 21 كفله زمن كابز قاطمو هلكيته كابز صعبو جيجتات قرمي زسرعي زبلات انستيتيوت 7 مسالات عالم لخ محابر طبقاتات ابز قداي تواسات زنبرو اكالات تحتت المقبار بودو حورات حقرات تقيشو زنبره كوميشن 7 مسالات حورات حقرات اب ايثيوبيا زكايدو مصنعتي زبصحو مدمدمتات كم بقسي بمقبار داغم ناب سرح كاتون تحتت نتكرغ صوعي تعريفولو بودو حورات حقرات تقيشو زنبره كوميشن 7 مسالات حورات حقرات اب ايثيوبيا اب ناي مودات زقربو صبصبه بتي اب لعل تقري استفصم جبنات عنصر سبعونات جبن كوينات تحسته علم لقاو حقتات حيلتات مكلخال هاجر ايثيوبيا حيلتات مكلخال إيرترا
مشاركتي فولي حيلتاتن عطقاتن أمحرا بحبار تحدتي نايت قفع كم زنبرو كم زرقاقصة اتتكالت زهاخير اللهم بمخوان دما محبر سب عالم تبدلتي فتحن حلوان نخرقكم اب حقن تحتاتنتن زيت مسرته قصالي عالم لخ ملاش يد يميز بلا قلع دبدابي انستيتوت سبعو مسلات عالم لخ محبر طبقاتات نز حلفن بقصالنا بلعل تግራይ يفصم نزلو جهسታት دو كبل صعنتو كتناخري قبا كبل صويت اقرب لهم بحبار الدرار زبرعو سدر حدا جزا زخون شومون تسابات اتوم شوعته هيوتم كم زحلفه تقليسكم ابي ماخلاو ايتوبيا ابي زوبا مبرق قراقم وسنقا ابي زي تبحاله وردا نبرت زخون سدر حدا جزا درار دحر مبلعوم اوشت حدث دقائق كبيد زي تبحاله حمام زقات امام انتخون بزقات امام كبيد حمام مخنات قرابتي ناب هوسبيتال كم زوسدوم بوليس تقيسلهم يخون برن ناب هوسبيتال اتيوم ابي صنع حكمنا وكتتلا ابي زنبرلو وان سدرا اتحاد جزا زخونو شوعته هيوتهم كحلف كم زخاله تقليصلهم ود حمشت عمت زخونه منغستو حيلم ود شوعت عمت مخانو استنغرلو مكبن حيلم ود 10 شوعت عمت مخانو استنغرلو تخلو حيلم ابتي هوسبيتال زعته يلو علاته 11 هيوتهم زحلفه انتخون قال 14 عمت زخونته مقدس حيلم ود 15 عمت زخونه قبري حيله دما 11 هيوتهم كحلف كم زقاله تطويسلهم ود حد عمتن شوعت ورحن زخونه سيسا حيله دما 11 هيوتو كم زحلفه زتتقس انتخون ابو اتسدرا مخانو استنغرلو حيله ابرا دما 11 هيوتو كحلف كم زقاله تقليصلهم موت سدرا اسكا حزيزي سمعته دمانه جدان بالزيت بخالت انه دما اب كبيد هسوس حكمنا كم تركب زيت قلص انتخون بوليس موت زوم سدرا عملكيتو صنع كتتلن مرمرن يقبر كم زلو تقليصلهم بناي مكبي مرزا خون كم زخل ولا كو انت تقمتم بوليس جن نز غداي بمرمره سلازي يرغاغصه اسكا مرمره زكايد صنع كتتلو اطنخيرو كم صقصل تقيسلهم مز غداي تتحيزون 10 سبعة تطرطرهم اب تحت قيد مهلهم بوليس اتوردا ارغاغيصلهم قدمي شوعت عمت قدما منستر دكتور ابي احمد منبر سلطان ايتوبيا مقصصارو سيبو مس ايرترا زتبصح سممعنت عملكيتم ሚኒስትሪ ዜና ኤርትራ አይቴማነ ገብረ መስቀል አብ ዕላው ኤክስ ገጹም ምላሽ ሂቡም አይቴማነ ገብረ መስቀል አብ ወር ሐምለ 2018 በአቆጻጸራ ምዕራባውያን መስመሪነት ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ዝተበጽሐ ስምምዕነት አመልኪቱም ዝውዝዕ ዘሎ ሓበሬታ አመልኪቱ ንጹር መረዳእታ ንመሃብ ባል አብ ዝዘርግሖ ሓበሬታ እቲ ስምምዕነት በዓል 5 አንቀጽ ምዃኑን ኩናት ክልቲኦም ሃገራት ጠጠው ንኸበል ንሓንሳን ሓዋሩ ንኸበቀም ክልቲኦም ሃገራት ዳግም ናብ ኩናት ንኸይምለሱም ክልቲኦም ሃገራት ሉዓላዊ ግዛቶም ነንሕድሕዶም ክከባበሩ ስምምዕነት አልጀርስ ውን ክትግብሩ ዘግድድ ስምምዕነት ከም ዝነበረ እዩ አብ ዝዘርግሖ ስፍሕ ዝበለ ሓበሬታ ዝጠቐሰም ካብ ዝወፃይ ዝውዝዑ ዘሎ ሓበሬታ ኩሎም ካብ ሓቂ ዝረሓቁ ሓሶት ከም ዝኾነ ውን አይቴማነ ገብረ መስቀል ክጠቅስ ተራእዩሎም ቀደም ክብል ቀዳማይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ምስ ኤርትራ ኣብቲ ናይ 2018 ዝተበጽሐ ስምምዕነት ኢትዮጵያ ኣብ ዓሰብ ተጠቃሚት እትኾነሉ ባይታ ንምፍጣር ዝዓለመ ስምምዕነታት ከም ዝነበሩ ኣብ ዝዘርግሖ ሓበሬታ ምጥቃሱ ዝዝከር እዩ ይኹን እምበር አይቴማነ ገብረ መስቀል ቀደም ክብል ካብ ዝጠቐስናዮም ወፃኢ ዝተበጽሐ ስምምዕነት የለን ክብል ኣብ ዕላዊ ኤክስ ገጹ ኣረጋጊጹሎም